سانتا كروز. ما تنسوش جمجمونا les DZ à chaque fois نكاكيكم، ديرونا j'aime j'aime باش ديرونا ال courage باش نديرو davantage de vidéos. جمجم له، شوف داري circulation راه الصيف ما تأمنش عقلك. Mais ça y est mois de septembre غدوة الدخلة تاع l'école وكاع الناس راها في المدينة جديدة وفي الشري تاع الأدوات تاع الأطفال و les tabliers و les stylos، فاهم؟ الناس ما راهاش لاهية في البحر وفاهم نفسك والأكل السردين. هاي تلمسان، مال تلمسان، هيا تلمسان. تاع ال port هادو هما اللي يعسوا هنا العساسة تاع ال port. وأنا رانا في ال port تاع وهران تاع la pêche. بغيت ندير لكم un petit tour، وصلنا حتى لهنا ومن ندير لكم un petit tour في ال port. ما شاء الله. port تاع وهران، ندير لكم un petit tour بوخفاف. الصباح تاني كيحطوا هنا يبيعوا الحوت وكلشي عند الدخلة تاع ال port هنا. Un petit tour بوخفاف. Port de pêche. بايكم. Tunnel هذاك اللي يفوتو tunnel كي كنا صغار كنا نفوتو كي يفوتو يزمرو بيب بيب بيب. allez en face باش نروحو ندو الطريق تاع la corniche. تحيا l'Algérie، تحيا بلادنا، ما شاء الله على بلادنا، ربي يحفظ بلادنا ويبعد علينا العديان ويبعد علينا ولاد الحرام ويحفظ وليداتنا ان شاء الله. ومن هذه المناسبة نتمنوا ان شاء الله كما قال لك لوليداتنا دخله موفقة، نتمنوا لوليداتنا كما قال لك une rentrée scolaire موفقة ان شاء الله. ان شاء الله ربي كما قال لك يوفقهم وليداتنا ان شاء الله ويفرحكم بوليداتكم ان شاء الله وبنياتكم ان شاء الله يدخلوا بخير وعلى خير. غدوة الدخلة، غدوة le 19. وين كنا قبيلات les tours موبيلار. Voilà voilà port ميناء تاع الصيد بمدينة وهران. هنا راهم يخدموا من هنا يخيطوا في les filets تاعهم. كاين واحد ال bateau هنايا يدو je pense يديروا un petit tour في بالي، مانيش عارف والله ما غير زعما ما سقسيتش، ماشي ما راش عندي الوقت زعما باش نقعد نسقسي. خطره جاية ان شاء الله كي نجي la prochaine fois نسي كي نجي خطره جاية نسقسي لكم يدير كيما من رحنا في من كنا في عين البنيان عندك un tour بو خفاف بكري كانوا يديروا وهران مستغالين، مانيش عارف علاش ما عاودوش ولاو يديروا كيما بكري يديروا par exemple مستغالين وهران. انا je préfère نروح par bateau خير من نروح مع شوماغ par exemple، فاهم نفسك كيفاه؟ منها تنقص la circulation، حطنا هذيك la culture تاع تفواياجي par bateau غير هنايا ولا من العاصمة par exemple، هذيك حاجة مليحة. Mais bon كلاب 1 2 3 4 5 6 7. شو القطة وراها مع قط والكلب ما يتفاهموش. هنا راهم متفاهمين، هنا راهم متفاهمين. شوف قط وراه. Homer. DZ بغيت نجي منا باش متوحشين وهران، راك فاهم العفسة كيفاه. شو calme، شو la corniche يا درا، la corniche مداري كيما نهار jamais de la vie كاع. كون الصيف كيما نهار كون راهم الغاشي. الطاكسيات تاع راهم غير تسمشوا داري على بالك يتقلشوا.